للروضة الشريفة. هذا الباب الذي أمامنا هو باب النساء، سندخل منه للروضة إن شاء الله. هذا باب بلال الصحابي الجليل بلال بن رباح، هذا هو. وذاك الباب هو باب مكة. نتوجه الآن لباب النساء لندخل منه. هذا الباب الذي على يسارنا هو باب جبريل عليه السلام، الباب الذي دخل منه جبريل عليه السلام إلى النبي صلى الله عليه وسلم. هذا هو باب النساء، سندخل منه إلى الروضة بإذن الله سبحانه وتعالى. وعند دخولنا المسجد نقدم رجلنا اليمنى ونقول: أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم، اللهم افتح لي أبواب رحمتك. زائر الروضة لا تنسى تبليغ سلامي للنبي العربي القرشي اتهامي. في هذا المكان كان منبر رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وعلى يسارنا كان بيته. في هذا المكان كان بيته، وهنا دفن صلى الله عليه وسلم هو وصاحبيه. والنبي عليه الصلاة والسلام يقول: ما بين بيتي ومنبري روضة من رياض الجنة، ومنبري على حوضي. وهذه التي ترونها أمامكم كلها الروضة الشريفة. فنبدأ بالصلاة فيها أولا، فرضا كانت أم نفلا، وقبل زيارة النبي صلى الله عليه وسلم، فحق الله مقدم على حق رسوله صلى الله عليه وسلم، فالله خالق ونبيه مخلوق. فإن انتهينا من الصلاة نتوجه بعدها إلى الحجرة الشريفة التي فيها قبره صلى الله عليه وسلم لنسلم عليه صلى الله عليه وسلم. فعندما نسلم عليه الله سبحانه وتعالى يرد له روحه ليرد علينا السلام، وإن كنا لا نسمعه. زائر الروضة لا تنسى تبليغ سلامي للنبي العربي القرشي اتهامي. نتوجه الآن إلى قبر رسول الله صلى الله عليه وسلم، فنقف أمامه مستقبلين له ونقول له بصوت منخفض: الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا من عظمك الله، أشهد أنك رسول الله، وأشهد بأنك قد بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة وجاهدت في الله حق الجهاد حتى أتاك اليقين من الله تعالى. وأسأل الله لك الوسيلة والفضيلة، وأن يبعثك مقاما محمودا الذي وعدك به. يا رسول الله، إنك قلت بأن المرء مع من أحب، وإني أشهد الله على حبي لك، طالبا منك الشفاعة ومرافقتك في الجنة. اللهم اجزه عنا أفضل الجزاء. هذا هو قبر رسول الله صلى الله عليه وسلم، وعلى يمينه قبر صاحبه أبي بكر الصديق، أفضل هذه الأمة بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليك يا خليفة رسول الله، أشهد أنك كنت نعم الصاحب والوزير لرسولنا صلى الله عليه وسلم. أسأل الله لك الرحمة والمغفرة والرضوان. وهذا أيضا قبر أمير المؤمنين، قبر عمر بن الخطاب رضي الله عنه، أشهد أنك كنت نعم الصاحب لرسولنا صلى الله عليه وسلم. أسأل الله لك الرحمة والمغفرة والرضوان. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا رسول الله.
نتوجه الآن للخروج من باب البقيع لنكمل بعدها جولتنا حول مسجد